كتاب التحليل الفني لجون ميرفي. التحليل الفني لجون ميرفي يمثل واحدا من أكثر الكتب مبيعا في حياة جون ميرفي العملية. جون ميرفي يعتبر واحدا من أكبر المحللين في أسواق المال، حيث يمتلك خبرة تصل إلى 30 عاما، والتي قام خلالها بوضع مجموعة من قواعد التداول وعمل على تطويرها والالتزام بها. ويمثل هذا الكتاب واحدا من أهم كتب جون ميرفي، هو كتاب التحليل الفني. يحتوي كتاب التحليل الفني لجون ميرفي على 19 فصلا، وسنقوم بتعريفك إليها من خلال هذا الملخص المقدم لك من قناة ملخصات كتب، فتابع الفيديو للنهاية. الفصل الأول: فلسفة التحليل الفني، حيث يناقش فلسفة المقاييس ويوضح الفروق الأساسية بين نوعي التحليل الأساسي والفني. الفصل الثاني: نظرية داو، هي النظرية التي تمثل حجر الأساس في عمليات التحليل الفني، حيث ناقش الفصل قواعد النظرية والانتقادات لها وتطبيقاتها. الفصل الثالث: بنية الرسم البياني، يقدم الفصل كيف يتم رسم الأعمدة التي تمثل بنية الرسم البياني، وأنواع الرسوم البيانية وكذلك الأنواع الأكثر شيوعاً. الفصل الرابع: المفهوم الأساسي لاتجاه السعر، عرف الفصل مفهوم اتجاه السعر وأنواعه، وخطوط الدعم والمقاومة، وخطوط الاتجاه والقنوات السعرية والتصحيح والفجوات. الفصل الخامس: النماذج الأساسية لانعكاس اتجاه السعر في الرسم البياني، يتم فيه التعرف على النماذج السعرية الانعكاسية المختلفة، وحجم التداول، وأهمية تحديد الهدف السعري. الفصل السادس: نماذج السعر الاستمرارية، يتم فيه التعرف على النماذج السعرية الاستمرارية وطريقة التعامل معها. الفصل السابع: حجم التداول والعقود المفتوحة، يتم هنا التعرف على مفهوم حجم التداول وكذلك العقود المفتوحة مع بعض التطبيقات. الفصل الثامن: الرسوم البيانية طويلة المدى، يوضح هذا الفصل من كتاب التحليل الفني أهمية الرسوم البيانية طويلة الأجل، وأهمية ألا يتم الاعتماد فقط على الرسوم البيانية اليومية. الفصل التاسع: المتوسطات المتحركة Moving Averages، وضح الفصل مفهوم المتوسط المتحرك وأهميته، بما أنه أكثر المتوسطات شيوعاً في التحليل وتطبيقاته، والمتوسط المتحرك المعدل وبدائل المتوسط المتحرك. الفصل العاشر: مؤشرات التذبذب ومبدأ الرأي المعاكس، كان الحديث هنا عن مؤشر التذبذب الأوسكيليتر لتتبع الاتجاه، فتم التعريف بالمؤشر وزخم التداول واستخدامه. وفي التنبؤ بحركة السوق المستقبلية وتقنيات استخدام المؤشر وانحراف المؤشر وقيمة التناسق ودوره في السوق واستخدامه كأداة من أدوات التحليل الفني. الفصل الحادي عشر: الرسم البياني Point and Figure، تحدث الفصل عن Point and Figure وعن الطريقة الأصلية للرسم والبنية الأبسط للرسم. الفصل الثاني عشر: رسم الشموع اليابانية البياني بمشاركة غريغوري موريس، يتحدث الفصل عن الشموع اليابانية ونماذجها والتطبيقات وفلترة نماذج الشموع. الفصل الثالث عشر: قاعدة إليوت للموجة، يتحدث هنا عن قاعدة موجات إليوت السعرية، وما هي أساسيات القاعدة والارتباط مع نظرية داو، والتعرف على النماذج والقنوات السعرية وأرقام فيبوناتشي. الفصل الرابع عشر: الدورات الزمنية، يركز الكتاب هنا على حركة السعر والتنبؤ بحركة السوق. الفصل الخامس عشر: أجهزة الكمبيوتر وأنظمة التداول الحديثة، يوضح هذا الجزء من الكتاب أهمية استخدام الحاسوب والتكنولوجيا الحديثة لتسهيل عملية التحليل الفني. الفصل السادس عشر: إدارة الأموال ووسائل التداول، يتحدث عن عملية التداول والعناصر الأساسية لوسائل التداول والتنبؤ بحركة السوق المستقبلية وفحص جانب الإدارة المالية. الفصل السابع عشر: العلاقة بين الأسهم والعقود المستقبلية، تحليل العلاقة التفاعلية بين الأسواق المالية Intermarket.
الفصل 18 مؤشرات سوق الأسهم يتحدث عن قياس مدى الحركة وبيانات المؤشر ومجموعة من المؤشرات. الفصل 19 تجانس طرق التداول. يمثل هذا الفصل من كتاب التحليل الفني لجون ميرفي الخلاصة لكل ما سبق، حيث يوضح أهمية الربط وإيجاد العلاقة بين أدوات التحليل الفني التي تعتبر مكملة لبعضها البعض.